كان واقف عادي تطاح. بقيت في الدار حتى لديك 5 الصباح وانا ما دانيش النعاس، كنتسنى حتى شحال من حوايج وصاني نديرهم، تيعلمك شحال من حوايج علمني، شحال من حوايج قال لي. مشاهدي الأنباء تيفي، السلام عليكم. كيحضر معايا الابن ديال الصحفي المتميز المرحوم صلاح الدين الغماري، الابن ديالو كريم الغماري. حنا غادي نتقربوا من كريم الغماري وغادي ندردشوا معاه شي شوية على الاب ديالو. كريم، في سبيل الله الاب ديالك والله يرحمه. واش نقول لك، الله يرحمه. الله يرحمه. ولدي كريم، كيفاش تلقيتي الخبر ديال وفاة الاب ديالك؟ ايوا كنت مصدوم، راه سميتو راه امتى سمعتي الخبر نتايا؟ ايوا راه طاح، شفتو طاح، مشيت معاه l'ambulance. طاح في الدار هو؟ طاح في الدار، كان واقف عادي تا طاح، مشاو دا l'ambulance. حسيت تواصل عيط l'ambulance. ايوا راه انا مشيت كنجري، كنعيط على الجيران، كنقول لهم يعيطوا دغيا على شي ambulance. صافي تا جابوا l'ambulance، ديتوه للسبيطار. دينا للسبيطار وما كملتش معاهم الطريق، رجعت في حالي للدار، داوني الجيران للدار وصافي. تا بقيت في الدار تا لديك 5 الصباح وانا ما دانيش النعاس، كنتسنى تا يوصل الخبر. تسنى زعما تسمع خبر مزيانه. ساعة جاو قالوا لك راه الاب ديالك مسكين توفى. نعم. مشيتي لعندو للسبيطار شفتيه؟ ما شفتوش في السبيطار. ما خلاوكش تشوفو؟ ما خلاونيش نشوف. بقى فيك الحال انك ما شفتيش يا كريم؟ بقى فيا الحال حيتاش شفتو غير في الاخر، فهمتي. شكون اللي اتصل بك انت وقال لك راه الاب ديالك راه توفى؟ راه كانوا جاو العائلة عندنا للدار، جاو كاملين مصدومين، جاو عندي قالوا لي الله يرحمه. قالوا لك الله يرحمه. واش قالوا لك باباك الله يرحمه ولدي كريم؟ كيفاش حسيتي نتايا؟ ما نقدرش نوصف لكم، راه فاش قالوها لي ما بقيت جالس، ما كندوي لا والو، كنشوف. صدمتي. كنشوف اش كيطرا. كتذكر اخر الكلام اللي دار بينك وبين باباك الله يرحمه مسكين؟ اي كنا دوينا على ود سميتو، كنا ضحكنا بيناتنا. كان الاب ديالك والصديق ديالك؟ كان كثر من صديق ديالي، حيت هو اللي علمني شحال من حوايج في الحياة، سميتو هو اللي كان باغي يردني، فهمتي، راجل وقاد على دراعي. هو شحال من سميتو، شحال من حوايج وصاني نديرهم، تيعلمك شحال من حوايج علمني، شحال من حوايج قال لي، والحمد لله دابا راه. كنتي تتخرج انت وياه، كتجلسوا انت وياه، كدردشوا انت وياه؟ ايا شحال من مرة وسافرنا انا وياه. شحال سافرتوا؟ ايوا مشينا لروسيا، على حسب فين كنمشيو، كل مرة كنسافروا في شي مدن. ملي تيكون باباك جالس مع العائلة، كيفاش كيكون باباك مع هو معروف بالضحك؟ كيكون دائما فرحان، كيكون ناشط، كيكون دائما فرحان. فاش هو ما كيمشيش على العائلة، هو اللي كيعرض عليهم في دارهم، هو كيفاش كيجي عندهم كيكون فرحان وكاع ما كيخرج من الدار، كيبقى معاهم حتى الاخر، حتى كيمشيو عاد. كيفرح بالعائلة باش كيفرح بالعائلة، هي كيكون دائما فرحان وناشط، كيعجبو الحال بزاف. طيب انت شفتي دابا ولدي كريم، المغاربة حضروا بزاف باش شيعوا الجنازة ديال الوالد ديال الاب ديالك، هذا حب كبير عند المغاربة، شنو تقول انت لكل المغاربة؟ ايوا كنشكركم كاملين والله يرحمه. دابا كتحس براسك انك فقدتي الاب ديالك، يعني فقدتي شي حاجة كبيرة في الحياة ديالك؟ اييه، حيتاش هو اللي كان دائما مونسني، هو اللي كان دائما كيعاونني، وشحال من حوايج اتفقنا نديروه في المستقبل، هو اللي كان باغي يعاونني في قرايتي، هو اللي كان باغي زعما كيشجعك في القراية ديالك. يشجعني بزاف، كيشجعني بزاف في القراية. انت بابا كريم، ملي كتشوف بابا في التلفازه كيفاش كيكون الشعور ديالك انت؟ ايوا كنكون مفتخر ببابا، حيتاش دار شي حوايج اللي فهمتي، اللي تكتب في الاسطور ديال المغرب، حيتاش فهمتي ماشي غير في المغرب اللي كانوا كيتفرجوا فيه، راه سميتو راه في الميريكان، فين ما مشيتي كتلقى شي مغاربة كيتفرجوا فيه. راه شنو تقول لباباك اخر الكلام ولدي كريم؟ ايوا اخر كلام اللي نقدر نقول ليه، انا مفتخر بالاب و فهمتي الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه، الله يصبرك ولدي كريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. عزاؤنا واحد كاملين، المغاربة كلهم فقدوا الأب ديالك، المغاربة كلهم كان كيحسبوه الابن ديالهم كاملين. شكرا لك ولدي كريم، شكرا لك، الله يصبركم والله يصبر العائلة. شكرا لكم مشاهدينا انتم على التتبع ديالكم. السلام عليكم.